ثقة بدر. حبيته كاز؟ معلوم كاز، لغن شو بدي اعبيه عيران؟ الله عليك يا ابو سليم، شو حكيتك ظراف؟ قال عيران، قال شو بيطلع علي؟ مصاري يعني؟ معلوم مصاري، لكان فشل. حلوة منك ابو بدر، حلوة. لا خلص روح، ما بدي منك شيء. لا سليم، ما تتحنن علي، انا ما باخذ شيء ببلاش. لك يا ابو بدر، شو شايفنا فاتحين دكان وعم بيع للناس؟ هيمونة عم بيأمنوك بارية الحارة لاهل الحارة كلهم. يعني ببلاش؟ لك ايه ببلاش، وامانة برقبتك، شو ما احتجت، برغل، سكر، شاي، حنطة، بتجي لهون وايمت ما بدك بتاخذ. لك الله يكتر خيره لك، بارية الحارة ويديم عزهم بجاه النبي. رح اروح فرح فوزية بالكاز مشان تعرف انه انا رجال وقدها وقدود، وبتقدر تعتمد علي وقت الزنقة. الله عليك يا ابو بدر. درويش الله يكون بعونه.